البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى البنات تكونوا بخير، صحه جيده وفي احسن الحال. اليوم البنات جبت لكم بوصفه جديده، فيديو جديد على القناه ديالي على اليوتيوب كازاويه بيغ. بالنسبه البنات الوصفه ديالنا ديال اليوم، حنا كنعرفوا دابا كاين فصل الشتاء وكاين البرد البنات، وملي كنبغيو ندوشو كيضربنا البرد وكنتخنقوا في الصدر ديالنا، وملي كنبغيو نعسو كتجينا واحد الخنقه في الصدر. وبعض المرات البنات كيكونوا النيوف ديالنا دايزين وكتكون فينا الكحبه. اليوم البنات جبت لكم بهاد الوصفه زوينه وطبيعيه غنحتاجوا فيها البنات. الوصفه ديالنا ديال اليوم غنحتاجوا فيها البنات سكينجبير يكونطريه البنات، ها نتوما كما كتشوفوا معايا. وغنحتاجوا فيها البنات الحليب، ها نتوما البنات كاس الحليب نفيضوها البنات في كاسرونه ونديروه في الكاس. البنات سكينجبير الطري اللي قلت لكم ما غنحكوه في الحكاكه البنات. من بعد البنات كما حكينا سكينجبير اللي قلت لكم غادي البنات نديروه في الحليب السخون ديالنا، غير معلقه البنات كبيره. وغادي البنات نبقاو نحركوه مزيان حتى داك السكينجبير يبقى في الحليب يطلق مزيان البنات. البنات ملي نبغيو نشربوا الحليب ديالنا نكونوا البنات نبغيو نعسو ونسخنوا البنات، نتغطاو بجوج مانطات البنات. فاش غادي تشربوه وتنعسوا غتحسوا بواحد العرق خرج منكم البنات. راه مزيان هاد السكينجبير كيسخن الذات وزوين البنات. الوصفه ديالنا ها هي سكينجبير والحليب البنات سخون البنات. هاد الوصفه راها طبيعيه وزوينه وصحيه البنات، لذات بزاف. هانتوما البنات كما كتشوفوا معايا البنات. هاد الوصفه راها زوينه غير ديروها. الوصفه ديالنا كما قلت لكم حضرناها كما البنات كتشوفوا في الوصفه ديالنا باقا سخونه، الحليب باقي سخون البنات. انا البنات نيت غادي ننعس دابا وغادي نشربو. هانتوما البنات راه ما غتحسوا لا بحريق لا والو البنات، غتحسوا غير بداك السكينجبير زوينه البنات دايز في القرجوطه. ومن بعد البنات كنتمنى تعجبكم الوصفه ديالي ديال اليوم، ومرحبا بكم البنات عندي على القناه ديالي على اليوتيوب كازاويه بيغ. وكنشكركم بزاف، كنشكركم على التعاليق ديالكم وشكرا.